السلام عليكم الإخوان والأخوات المتابعين المشاهدين والمشاهدات ديال قناة اقتصادكم، مبادرات اقتصادكم. آه، يعني اليوم لا سويت ديال لي لايف اللي دازو في شهر رمضان الأبرك. نتمنوا أنه تكونوا استفدتوا منه، والناس اللي استضفناهم يعني قدموا معلومات قيمة اللي تفيدكم إن شاء الله، لا بالنسبة للناس اللي هما مقاولين ديجا أو لا الناس اللي هما حملة المشاريع، ياخذوا معلومات باش وقيته فاش تجي يعني المرحله باش يأسسوا المقاولات ديالهم يلقاو واحد الزاد، واحد المجموعه من المعلومات اللي يقدروا يبداو بهم. اليوم غادي نستضيفوا السي مصطفى لطفي اللي هو مستشار في الميدان ديال تقنيات التواصل والاعلام، وصاحب مقاوله في هذا الميدان. السي مصطفى مرحبا بك. الله يبارك فيك. مرحبا بكم، بارك الله فيك. الله يبارك فيك، لينا الشرف اخويا انك تكون معنا في مبادرات اقتصادكم وتزيد اللبنه ديالك في هذا الصح كما كنقولوا. نتمنوا ان شاء الله نحاولوا نخرجوا منك لو ماكسيموم دانفورماسيون، ولو انه كنعرفوك انت شي شويه تيميد ما كتبغيش يعني تبان بزاف، وهذا تي زان بوسور كما كنعرفوك يعني كتخدم. اوكي، ولكن اليوم غادي تصبر معنا شي شويه باش تقاسم شويه المعلومات مع المتابعين. مرحبا بك السي مصطفى. بارك الله فيك. السلام عليكم. كنحييك على هذه الدعوه، زعما شكرا على هذه الدعوه، وكنشكر الناس القائمين على هذا المنتدى ديال اقتصادكم، هذه البلاتفورم اللي هي واحد الاشراقه في هذا المجال في المغرب كامل. مرحبا بك السي مصطفى. ان شاء الله ندوز واحد السويعه اللي تكون ان شاء الله فيها من المعلومات اللي غادي يفيدوا الناس. غادي نحاولوا ندويو على لو باركور بيرسونيل ديالك رابيدمون، غادي ندويو على كيفاش سويتشيتي من لو موند سالاريال لو موند انتربرونيال، ندويو شويه على عاد ندخلوا للموضوع ديالنا اللي هو التكنولوجي دانفورماسيون اي دو كومونيكاسيون. نشوفوا واحد الانسان اللي بغى يدخل يدير واحد لا نوفيل تكنولوجي دانفورماسيون، كو سوا ان يو اف بي، جي بي اس، كاميرا اكسيتيرا، لي لوجيسيال، غادي يدخلهم لونتربريز. شنو هما لي ديمارش، كيفاش هاد لي نوفيل تكنولوجي دانفورماسيون دو كومونيكاسيون اللي غادي نبقاو نقولوا اختصارا تيك او لا ان تيك لي نوفيل، كيفاش ممكن يعني يزيدوا من المردوديه ولا لا رونتابيليتي ديال المقاوله كمقاولين. يعني عارفين بلي انه اللي ديجا استعملوهم راه ديجا الا قلتي زعما داق هذاك ديك المردوديه. الناس اللي مازال ما كانش عندهم يعني لو كوراج او مازال ما ساعدتهمش الظروف انهم يدخلوا هذه النوفيل تكنولوجي لا فورماسيون دو كومونيكاسيون لا سوسيتي، هذه هي الفرصه انكم تعرفوا عليهم اكثر مع السي مصطفى اللي هو كذلك فاعل جمعوي ومجموعه من الامور، واخا هو ما كيبغيش ندويو عليه بزاف. دونك غادي ندوزو لا بارتي، غادي ندويو شي شويه عاوتاني على هاد سميتو يعني لا بيريود اوبليج، لا كونجونكتور اوبليج اللي هي لو كوفيد 19 كورونا فيروس، كيفاش اثر على الشركات ديال التكنولوجيا دانفورماسيون وعلى الشركات اون جينيرال. ندويو شويه على لا جيوبوليتيك على الانترناسيونال. دونك غادي نحاولوا نمشيو شي شويه ونخرجوا من السي مصطفى اللب ديال هاد المواضيع. سي مصطفى بادئ غادي نبداو ديريكتومون بلو باركور ديالك فورماسيون، لانه سا فا انتريسي با مال دو بيرسون، خصوصا انه واحد لابارتي من الناس اللي كيتابعونا شباب يعني طلبه وباغيين يعرفوا كيجيو هاد الاسئله دائما. دونك سيرتو انك انت عندك واحد لو باركور اللي هو في المغرب وعلى برا المغرب، دونك سا فا لي انتريسي. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبه لا فورماسيون ديالي سيتي فورماسيون كاركتير تكنيك، دونك لي زيتيد تكنيك هنا في المغرب في الرباط، من بعد توجور في لانفورماتيك تيليكومونيكاسيون. من بعد درت دي ستاج بروفيسيونيل اون فرونس، وكملت حاولت نكمل في واحد ليسيس. في الحقيقه ما مشيتش بعيد في زيتيد في فرنسا. من بعد داكشي مشيت لكندا. درت دي فورماسيون تماك، درت واحد
باركور يونيفرسيتير اللي هو الماستر الMBA في لي تكنولوجي ديال الانفورماسيون، لا جيستيون دي تكنولوجي، دونك ميم طون واحد الدبلوم ديال لادمينستراسيون دي زافير باش نكمل ديك الترسانه ديال الماناجمنت ونوع شويه الافاق ديال يعني. من بعد اتجهت لديزيتيد دكتوراه dans le cadre ديال واحد PhD، ودرت لا روشيرش، وفي اطار هاد لي زيتيد درت شويه ديال لا روشيرش، كنت مومبر في واحد السونتر دو روشيرش البي اتش دي مصطفى في لو دومين ديال لي تكنولوجي دانفورماسيون دو كومونيكاسيون، في لي دومين ديال لي تكنولوجي، في لا ديسيزيون، في لو موند ديسيزيونيل، لي زوتي دو سيبور دو لا بريز دو ديسيزيون، في يعني ليتيك كوم سيبور دو ديسيزيون. تري بيان. كيفاش نستعملوا ليتيك مع الاناليز سباسيو تمبوريل في اخذ القرارات، مساعده اخذ القرارات ديال لا ديسيزيون، ارباب المقاولات ولي ديسيدور بصفه عامه. دونك تماك عاود قريت شويه في لافاك تماك كاسيستون دونسينيمون واحد المده. اش من مدينه فاش كنتي يا سي مصطفى؟ نعم، اش من مدينه، لا بارتي فرانكوفون ولا بارتي انغلوفون ديال؟ هو كنت فيهم بجوج، ولكن طولت في لابارتي فرانكوفون، ودرت دي كونفيرونس في لابارتي انغلوفون وفي ميريكان في إلينوا في شيكاغو. دونك في اطار هاد لا روشيرش ديما كيكون عندك مره شي اعمال بحال هكا، ولكن بازين في لابارتي فرانكوفون هي فين كنت. غادي ندوزو السي مصطفى، ندوزو ساليتي القرايه ديالك بي اتش دي دكتوراه، دزتي قلتي قريتي شويه في لافاك تمايا، من بعد دخلتي لو موند سالاريال بلوتو قبل ما ندخلوا للمقاوله. حاولت انا ندير حتى هنا واحد الباركور شويه في لونسينيمون. قريت في واحد مده شويه في ليزيام هنا في المغرب في اكادير، وفي الكليه ديال العلوم. ومن بعد غادي نمشي باش نجاوب على السؤال ديالك. دخلت لو موند سالاريال. لو سالاريا يعني دخلت الماروك تيليكوم، واحد السوسيتي اللي معروفه هكا في اتصالات المغرب، وخدمت معاهم في هذا الدومين ديال التيكنيك. دونك كانت تجربه مزيانه، دوزت معاهم واحد المده، ومن بعد انتقلنا للعالم اخر كيما غادي ياك ما مشيت لك السؤال اخر. لا هو هذاك الباركور سالاريال ديالك بغيت نساليه وندوزو لا كرياسيون ديال لونتربريز وكي جاتك ليدي. هنا ديريكتومون فير اون فا سويتشي فير يعني لا كرياسيون ديال لونتربريز. كيفاش بديتي لا كرياسيون ديال لونتربريز ديالك، وشنو هما لي ديفيكولتي اللي تلاقيتيهم؟ كنمشيو دائما كنقلبوا على لي ديفيكولتي، ما كنشوفوش يعني النصف المملوء من الكاس. كيفاش بديتي وشنو هما لي ديفيكولتي اللي لقيتي باش يستافدوا منهم الناس؟ داكور. دونك ليدي كانت من بعد هذاك الخدمه في ديك لونتربريز، وصلت لواحد الماتيريتي بانه صافي الانسان دوك لي زوبجيكتيف الاعلى واللي ضروريين سون ساتيسفي. دونك غادي خصني ايفولي في واحد الكونتكست اخر اللي هو نحقق فيه مسائل اخرى اللي كتبان ليا، وما تبقاش بورني بواحد الكونتكست وواحد لا مارك اكسيتيرا. ملي كتخرج للمارشي ديال يعني لانفستيسمون وهذاك بحال كتبدل لا فيزيون لونفيرغور كامله، لان هو كنتي في واحد لو ميليو ولا واحد لو كونتكست بروتيجي شويه ميتريزي اكسيتيرا. ملي كتخرج لواحد لو موند ليبر باست، دونك عندك واحد ليدي، ربما ديك ليدي واش مزيانه واش لا، واش بيرتينونت، واش ياك ما تسرعتي، ياك ما هذا، ياك ما خصك تعاود تحاول تبني واحد الرصيد ديال الثقه وديال تكروزي داك البروجي ديالك. وميم طون كيكون عندك المشكل ديال المشاكل الاخرى بحال الفينونسمون، يكون عندك دي كونترات باش تفينونسي البروجي ديالك، ولي ريسورس اللي غادي واش غتحتاج دوك
ريسورس ان لوكال اكسيتيرا اكسيتيرا. واحد عاد الخدمه اون طون كوتيل، يعني كيفاش غتبدا كيفاش غتبدا. لان ملي كتكون ديال بحال صافي خدام يعني ديال راسك كيما كيقولوا الناس، كتولي باترون ديال جيري راسك. كلشي راسك، باترون ديال راسك. يعني كتولي كاينين دي بياج اللي خص ما يطيحش فيهم الانسان، بحال الوقت. كتقول الوقت راه كله ديالي، لا ماشي كله ديالك، راه للاسف كتولي الوقت عاد كتولي ريسبونسابل على الوقت ديالك، على لي زيفور ديالك انت، على لي طاش ديالك، على لي طاش ديال لي ريسورس اللي كاينين معاك. دونك كتولي تجيري كلشي. خصك كما كيقولوا يعني البون بلانيفيكاسيون مع سميتو مع لوبتيميزاسيون ديال لي ريسورس مع الانيشياتيف. يعني تمشي تتحرك وتخرج من ديك لا زون دو كونفور ديالك، وغادي تبقى بحال السالاريا كتسنى صافي راه ماشي مشكل يجيو الناس يعطيوك لي طاش يقولوا لك هذا، لا انت كتقلب. هذا هو لو سويتش اللي خصو يدار حتى في لا مونتاليتي البسيشيك، لا مونتاليتي يعني داك لا مونتاليتي لي ريفلكس ديال فونكسيونير ولا ان سالاري، ماشي هما لي ريفلكس اللي خصو يكون عند واحد لونتربرونور. صحيح. واش يكفي السي مصطفى واحد لا كيستيون يعني entre parenthèses، واش يكفي انك تكون يعني ان بون تكنيسيان، ان بون كوميرسيال، ان بون يعني في واحد لو دومين تكنيك بريسي باش تكون واحد المقاول وان شيف دونتربريز، ان انتربرونور اللي كي ريوسي يعني مقاول ناجح؟ واش ان بون تكنيسيان ايغال ان بون بيزنسمان؟ لا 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 يكفي، لا يكفي بتاتا. لا يكفي انه خص يكون عندك واحد الباجاج، واحد لي بروغوكي، واحد المعلومه من الدين بالضروري. يعني المعلومه من الانتربرونيا بالضروري. بحال هكا، لانه انت دابا خارج غالبا ماشي كتانفيستيو عندك ان ايكيب كلشي موجود ديال المستشارين وديال الناس اللي ريسورس كومبيتون معاك تو سويت وكلشي موجود. عندك كونتابل، عندك فينونسي، عندك ماركترز، عندك الناس ديال البرودكسيون، عندك لا. غالبا كتكون غير بوحدك، كتكون بوحدك في هذا العالم كامل وهذه الاحتياجات كاملين. يعني شنو كدير؟ عاد كتبدا تاخذ شويه هنا شويه هنا شويه هنا. وميم حتى تكنيسيان اللي هي انت مبازي عليها، راه هذه كتقدر تكون مشكل اكثر من الا كنتي بريسيبيتي ليدي وسميتو. تقدر هذيك ليدي راه ماشي ناضجه مزيان وغير زربتي عليها وكذا. يعني البلان بيزنس فعلا خصو يكون مزيان وداكشي، ولكن بمعيه واحد العدد ديال الظروف اللي خصها تكون مزيانه. صحيح. لانه كتبقى عاوتاني خصك تكتسب مهارات في التسيير. لان ديال لي ديفيكولتي هما هادو السي مصطفى. دابا الا تقول لنا شويه على لي ديفيكولتي ديال اللي لقيتيهم انت اون طونك اونتربرونور في البدايه ديالك، ولا اي اونتربرونور، ولكن بازيو على التجربه ديالك. شنو هما لي ديفيكولتي؟ واحد جوج ثلاثه مثلا ديال الديفيكولتي لقيتيهم في النهار فاش حليتي الباب وكريتي لونتربريز ديالك في لو موند ديال لي تيك. وهو لي ديفيكولتي اولا خصك تكون عندك مهارات شويه ديال التسيير. شنو هي التسيير؟ يعني تسير راسك، بعدا تسير الوقت ديالك. لان الا ما جبريتيش غير لو طون تقدر ديبوردي على دي طاش اللي هما دي ديتاي ولا دي طاش صغارين وتخلي لو غرون مورسو كما كيقولوا. دونك بعدا خص تكون عندك واحد تكون سونسيبيليزي لهاد لا ديمونسيون ديال الماناجمنت ديال لوبتيميزاسيون ديال الريسورس ديالك. عاد خلي دابا ما غاديش نهضروا على لان كل بروجي بوحدو. الفينونسمون داكور كيكونوا هاد لي بروبليم ديال الفينونسمون، مي حنا قلنا سيبوزينا بان ريغلتي الفينونسمون ريغلتي اللوكال اللي هما اصلا راه كيكونوا دي كونترانت كتعامل معاهم. انت كاع وجدتي هاد الظروف يبقاو دي يعني المشاكل اللي كيتعرض لهم الواحد انه ما كيعرفش يجيري لي ريسورس ديالو. انت براسك اون ريسورس، يعني تجيري لو طون ديالك، تجيري تكتسب مهارات ديال التسويقيه ديال الكومونيكاسيون.
ديال تبريوريزي لي طاش ديالك اكسيتيرا. هذا الشيء ما كانش عندك انت فاش كنتي طالب ولا كنتي في واحد لاستركتور، كانوا الناس كيديروه. دابا انت خصك تجيريه تكتسبو. وعاد كاين واحد المشكل اخر ديال انه مشكل قانوني شويه وماناجيريال شويه، لان كاين خصك مسائل تعرفها. بغيتي تصادفتي مع دي كونطرا خصك ديرهم، خصك تعرف التبعات ديالهم، فاكتورا خصك كتصادف مع الناس اللي ما عارفينش كيفاش مثلا اون فاكتور خصها دار، وشنو هما الالتزامات اللي كتونجوندري، وشنو هما المعلومات اللي خصهم يكونوا فيها اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني هذا غير مثال. هادشي كامل مازال ما دخلتي للسوق، يعني مازال ما تواجهتي مع لا كونكورونس، مع سيرتو في المغرب كاينه اي كونكورونس لا بلوبار ديالها هي ديلويال، يعني منافسه غير شريفه. صح. دونك هادشي دابا غير مع راسك، لو كوتي ماناجيريال، لو كوتي جوريديك في الوراق ديالك مازال ما خرجتي للسوق. شنو هما الصعوبات اللي لقيتيهم السي مصطفى يعني في السوق، يعني في en matière de commercialiser le produit اللي عندك، ولا ما ربما ما كانوش عندك؟ الصعوبات كاين تحديات، يعني خاصك ما بحال دابا كيكون كل واحد وكيفاش يعني المهارات ديالو. بحال انا كان عندي مثلا خصني نزيد في التواصل، ونزيد في لي ريزو ديال لي كونتاكت، ونحاول نسوق راسي كما كيقولوا، نسوق داكشي اللي كندير لو طرافاي ديالي وسميتو. وسيرتو فهاد باش نفتح واحد القوس ديال قوسين ديال الشركات اللي هما في التيك، يعني في التكنولوجي دانفورماسيون كومونيكاسيون. هادو عندهم واحد الخصوصيه، انه ما كتبيعش دي برودوي ولا سلعه ولا دي ستوك، ولا كدير عندك كتبيع لينيرجي ديالك ولو طون، يعني واحد سافوار فير. هذا في لا بلوبار دي طون il est pas valorisé. هذا سيرتو عندنا في المغرب il est pas vraiment valorisé. هذا لا il est pas très valorisé بزاف، و ميم طون فيه واحد لافونتاج. دابا المشكل اللي كيديروا الطلبه والناس وانا منهم وشي وحدين في الاول يقولوا ودي انا راه ماشي مشكل، هادشي غير الوقت غير ديالي والمجهود ديالي ساكوت ريان غادي، ولكن فينالمون راه ساكوت راسي لينيرجي، سي دي طون بزاف اللي كديبوردي على دي طاش اخرين، وانت دابا محاسب خصك عندك فيزافي ديال سميتو ديال لي زامبو ديال راسك، ديال لي زوبليغاسيون ديال الشيء دافير اكسيتيرا، اذا الناس معاك دي شارج. دونك هنا ملي ما كتيفاليش هذاك المجهود، ما كتدخلوش في الكونتكست ديال يعني هادشي علاش قلت لك خاص ديك لا كومبوزون ديال التسيير يميتريزيها الواحد. دونك هذا سي ان افونتاج بانه ما عندكش ستوك دي فورنيسور اللي غادي يزيروك، ولكن سي ان انكونفينيون اللي ما عرفش يسيرو، اللي ديبوردا اللي كيمشي مع دي ديتاي ولا دي تاش ويخلي الخدمه. دونك سي ان بياج، يعني داكشي علاش هضرنا على التسيير، مهارات التسيير باش تفريني المسائل وتبورنيهم تقادهم في اطار ديالك. كيت انه الانسان كاع يكون سي با هادشي كنصح به الناس، يعني يخدم شي شويه في الكوميرسيال وهذا، يعني حيت لا بلوبار ديال الناس اللي كيكريو دي زونتربريز كيجيو افيك هاد ليدي هادي ديال انه يبيع، كيعرف يبيع، كيقلب على البرودوي باش يبيعو. اخي ماشي مشكل، يعني غتبدا به، ولكن ملي تضرب واحد الوقيته وتشوف التشعبات ديال الشركه وغادا كتكبر، لا كونطابيليتي خاصك ولا لوجيستيك ستوك، هادي رجع شويه اللور، اعتبر راسك شيف دونتربريز سواء بغيتي ولا كرهتي، وخلي الناس يخدموا، دير لي ديبارتمون، وزيد في لي صالير، زيد في الخدمه، وما تقولش ودي راه غادي نزيد لي صالير وانا ما عنديش. راه باش كتزيد هذوك الخدامه وكتزيد هذوك لي صالير باش منك الشيفر دافير ديالك كيتزاد. كاينين دراسات اللي متكرره اللي يعني بينوا هذه العلاقه المضطرده بين انك كتكبر ليكيب ديالك وبها كيكبر الشيفر دافير ديالك، ماشي كتقول انا غادي نصغر ليكيب والشيفر دافير نتسنى متى يكبر، ما عمره يكبر. اذا الاختصار ديال انه الانسان يرجع للور، يدير الخدمه ديال لو ماناجر ديال لونتربريز، صح،
وليدر سيرتو ديال لونتربريز، ويخلي الناس يخدموا، ما يبقاش خاشين نيفو في كل اي حاجه ويبغي يدير الكوميرسيال صح راسو. حيت غادي نرجعوا للقضيه صح اللي قلنا قبل، غير ان بون كوميرسيال مي ليغال با ان بون ماناجر. صح. لا سبيسيفيسيتي ديال هاد لو جونغ ديال لي زونتربريز هو انه حتى كاع الا عندك لي ريسورس خصك تجيريهم بواحد الكيفيه ماشي بحال لي زونتربريز الاخرين، لان كدير دي بروجي وكتيفالي فيهم بزاف ليستيماسيون ليفالياسيون ديال لو طون ديال لينيرجي اكسيتيرا. دونك هذا هو اللي كاين. وكاين واحد يعني ديما كنتعلموا، ديما راه كنتعلم، ديما دابا مازال كنتعلم وكنتعلموا ديما، يعني لوطو يعني فورماسيون ديما كاينه، ديما كتاجيستي وديما كتحاول تكمل، تحاول تحيد من بروجي لبروجي، كتحاول تحسن الاداء ديالك وما تطيحش في لي زيرور، وتحاول يعني كاين ان كوميل ديال ليكسبيريونس. ربما هادو نعتبروهم لي كونساي اللي غادي تعطاو يعني صح اي صح اونتربرونور. ربما هو السؤال اللي ما جي ولكن راك جاوبتي عليه. هادو هما لي كونساي، يعني صح لو مانجمنت، يعني الواحد يكون عنده هذاك لو مايند سيت ديال ان اونتربرونور، ما يبقاش بلو مايند سيت ديال السالاري، وما يبقاش يقول لك انا راني تكنيسيان في واحد الحاجه راه غادي نجيري اون اونتربريز. خاصو صح يبدل داك الشيء كامل ويبدا من جديد. غادي ننتقلوا مباشره لو فيف دي سوجي اللي هو لي تكنولوجي دانفورماسيون دو كومونيكاسيون. واحد التعريف هذا الاكس هذا بوتيت لو دوزيام لو تروازيام اكس. التعريف ديال لي تكنولوجي دانفورماسيون كما كنقولوا الا بغيتي تعرف بلي راك تيا ميتريزي واحد الدومين، خاصك تكون قادر انك تشرحه لواحد الدري عنده 5 ans. دونك que tu sois d'accord ou pas avec داكور. la théorie هذه، مي نحاولوا نبسطوا الامور. التكنولوجي دانفورماسيون دي كومونيكاسيون يعني تقنيات التواصل، تقنيات الاعلام والتواصل، شنو هما؟ هما جميع الوسائل التقنيه التكنولوجيه اللي كاينه دابا العصريه اللي ممكن تساعدنا في اداء اعمال ديالنا ومهمات ديالنا، لا في الصعيد المقاولاتي ولا في الصعيد، لكن ملي كنهضروا على الصعيد المقاولاتي يعني داك الوسائل كلها اللي هي اللي مبنيه على لا تكنولوجي والتواصل، كيفاش غادي نخدموها باش نجيريو ونخدموا البيزنس ديالنا. معنى انه كانت الشركه خدامه قبل من هذه الوسائل التواصل وتقنيه المعلومات، كانت خدامه مانيا مقبال كاع في لي جينيراسيون اللي كانوا قبل، وكانت عندها واحد لا برودكتيفيتي، واحد الاداء. ملي جاو هاد الوسائل هما جاو تباعا، يعني ماشي جاو دقه واحده، كيجيو شويه بشويه. راه ديما كنهضروا على ثورات تقنيه واعلاميه ملي جاو كيفاش نخدموا نستغلوهم باش نطوروا في ونسيبورتيو لي بروسيسيس اللي كانوا اصلا اللي كانوا في الشركه، ندوزوهم لمرحله اخرى من الافيكاسيتي، الفعاليه والانتاجيه. تبارك الله. مفهوم. دونك من بعد التعريف هذا، السؤال شنو هما اللي يعني لي فورم اللي يقدروا يكونوا عند واحد تيك، يعني في واحد لونتربريز. يعني هاد لي تيك الا بغينا ندويو عليهم في اون انتربريز، شنو مثلا لي دونك دابا ندخلوا لهذا السؤال، لانفورماتيزاسيون ديال لونتربريز. هي دابا ولات كتمشي من مسائل صغيره لكبيره. مثلا تو سكي لا ميزون ريزو ديال لي سيرفيس لي سونتيتي ديال لونتربريز، يعني التواصل انه كيدوز عن طريق واحد الشبكه اللي هي معلوماتيه، الناس كيتقاسموا الريسورس الفيشي اكسيتيرا. هذا تسهلت المساله. عندها تطبيقات عاوتاني في جانب السيستم دانفورماسيون. السيستم دانفورماسيون يعني النظام المعلوماتي ديال الشركه، انه دابا كاين لا ديماتيرياليزاسيون ديال الشركه، يعني
الوراق والمسائل الماليه كتقلص، وكيولي بلاصتهم واحد السيستم دانفورماسيون بحال لو بي بي، واحد اللوجيسيال اللي هو انتيغري دو جيستيون. يعني انه جميع لي سيرفيس، يعني الاقسام ديال الشركه، قسم الماليه، قسم الانتاج، قسم التخزين، كيوليو مليين بعضياتهم بهذا اللوجيسيال، وكتكون عمليه تسهيليه ديال نجمع المعلومات، وما كتكونش لا رودوندونس، يعني اعاده كتعاود الشغل، يعني كتجتيزا واحد لافير سيستم كيخدموا عليها واحد المجموعه ديال الناس، تبان لهم في اون طون ريال تقريبا، كيخدموا عليها وكيكملوها. كاين دي ورك فلو ديالها، مثلا خدم انسان شي افير يدوزها للاخر يكملها ويتفاليديها واحد اخر اكسيتيرا. دونك كاينين لي زو اف بي. دونك الا قدينا غير باش نعطيو دي زيكزامبل واحد بواحد عاد ندخلوا في الديتاي. دونك لي زو اف بي شنو اللي يقدر ما كان دي زيكزامبل ديتيك؟ لي ريزو انفورماتيك، لا سيكوريتي مثلا في لا سيرفيونس، لي كاميرا سيرفيونس ولا سيرفيونس ولا الانتاج ديال لي ريسورس هيومان اكسيتيرا اكسيتيرا. و الجي بي اس، التراسابيليتي ولا التراكين ديال بحال الجي بي اس وهادشي. ولا تيليفوني، لا تيليفوني اي بي، لا تيليفوني دابا لي تيليكومونيكاسيون راه ولاو مابقاوش عندهم لي فرونتيير مع لانفورماتيك بريسك، يعني دمجوا. من هنا جات دانفورماسيون اي دو كومونيكاسيون. اي التيليكومونيكاسيون اللي بغيت نقول لك دابا في هذا الاطار، لي تيليكومونيكاسيون ستاندار دمجوا، اي تو سكي تيليفوني، تو سكي دابا دمجت مع الانفورماتيك، ولاو كيعطيونا تطبيقات مهمه ديال ليتيك في لونتربريز، ما بينهم مثلا لا تليفون اي بي، لا سيرفيونس اي بي، كتدمج هاد لي كونفيرونس اي بي مع الشركه، مع لي زونتيتي ديالها، واخا يكونوا بعادين مشتتين في دوله ولا في العالم، بحال الا كاينين في بلاصه واحده. دونك هاد لي بلاتفورم اللي ولاو كيوجدوا، ولاو كيهيئوا لنا ظروف مناسبه للعمل الجماعي والعمل يعني التعاوني، اللي تاشي تقاسموه الناس يجي يخدموا واحد المجموعه الناس في بروجي واحد، واخا يكونوا ماشي في بلاصه واحده. كاين واحد العدد الامور اللي نقدروا، والتطبيقات ديال وسائل تقنيه المعلومات غير محدوده، يعني تقدر انفورماتيزيو الشركه كلها من حتى زد، ما كلشي ديماتيرياليزا، وتقدر تانفورماتيزا، يعني تكون هيبريد، يعني بارتي مانيال بارتي على حسب لا سبيسيفيسيتي ديال كل شركه وكل قطاع. جميل. دونك سي مصطفى، دابا ملي شفنا هاد يعني لي زيكزامبل ديال ليتيك في الشركات، واش ما تارش الانتباه ديالك انه واحد الدومين ديال ولا واحد ما غاديش نسميوها ان مود، ولكن ان ايفوليسيون ديال التكنولوجي اللي هي الكلاود، اللي ظهر مؤخرا وكان قبل ودابا يعني ولا كثير، يعني اي تقريبا كاع لي زابليكاسيون لي لوجيسيال الناس اللي كيديروهم كيحاولوا ما امكن يديروهم سو فورم دو كلاود بور فاسيليتي هذيك الخدمه على لي ماناجر، على لي شيف دونتربريز، على لي زانجينيور لي تكنيسيان. واش بان لك في هاد ديفوليسيون remarquable, peut-être même spectaculaire ديال الكلاود؟ هو هذا كيمشي في المسار ديال التطور المستمر اللي كتعرفوا ديما لا تكنولوجيا، يعني كما كنقولوا في عالم التكنولوجيا بريسك راه كل 3 موا كتكون ثوره تكنولوجيا بريسك، يعني ماشي ديما، ولكن المهم الفكره هي انه ديما فيه تطور مستمر. الكلاود هو في هذا الاطار نيت، يعني واحد هو ان لوجيك دو فير دو بروسيدي و ان تكنولوجي، بمعنى انه لا ديماتيرياليزاسيون ديال المؤسسات والشركات والافراد اكسيتيرا، انه كل شيء غادي يكون في الانترنت فيرتيكال داكشي،
داكشي علاش جات هاد ليدي. ومنها حتى الانسان ما يبقاش مقيد بواحد لا بلاتفورم وحده، واحد لوكاليزي، معنى انه المعلومات كيكونوا مشتتين، ما عرفتيش انت فهمتيني. وحتى ليتيليزاسيون ديال حتى لي لوجيسيال وداكشي، يعني دابا فيرتياليزينا الداتا وحتى لي تريتمون بارفوا، بمعنى انه تقدر اللوجيسيال تستعملو في الكلاود، يعني كتخلص للبريستاتير داكشي اللي استعملتي، لو طون اللي استعملتي والفوليوم دو دوني. مي سيتي لوجيك اخرى دو بروسيدي، بعد ما تشري كلشي عندك في لا سوسيتي ديالك وتخدم بالطريقه التقليديه، غادي خصوك لي كتاخد غير سيرفور، دون تو سكيا بوزوان. غادي خصوك لي سيرفور فعلا، وغادي خصك يعني هادشي الديفلوبمون كلشي انك كتفاداه. ديفلوبي، تجيب دي انجينيور باش ديفلوبي لي زابليكاسيون ديالك، ساشون كو كاينين دي دومين اللي هما تري بريسي، يعني ما تقدرش تلقى واحد لابليكاسيون ولا ان لوجيسيال اللي كي ساتيسفي ديريكتومون لو بوزوان ديال هذاك لو سيكتور. دوزو السي مصطفى ديريكتومون لهذا اللي هو لو تيتر، اللي هو قول ليه لو تيتر. شوف شحال ديال الوقت دوزنا باش نوصلوا لو تيتر ديال ولكن هذا هو سميتو لي لايف ديالنا، وهذا كنعطيو واحد لو تيتر اللي هو الوسط ولا يعني اللب ديال الموضوع. وكاين بزاف ديال المواحد ما يمكنش نجيو ديريكتومون ندخلوا دونك كنحاولوا ما يمكن نشوفوا تو سكي يوتيوب. دونك السؤال هو هو هاد ليتيك مزيانين، دونك ils ont prouvé يعني ليفيكاسيتي ديالهم، كيفاش يقدروا يعاونوا في لا رونطابيليتي، المردوديه ديال واحد لونتربريز. واش انا مثلا اليوم اون طونك شيف دونتربريز درت واحد لا سوليسيون نتيك مثلا سوا لي زو ار بي، لي جي بي اس، لي تيليفوني كما قلتي، وهذا كيفاش غتستافد منهم لونتربريز اون تيرم دو شيفر دافير، اون تيرم دو رونطابيليتي، الكان لي شارج اكسيتيرا. بالنسبه لهاد لي زوتي، راه بحال لا لوجيك ديال التعامل معهم بحال لي مويان كاملين بصفه عامه، واخا عندهم واحد الخصوصيه. مثلا شريتي ماتيريال غولون، كاميون، طوموبيل، هادشي راه الا خدمت مزيان في الوظيفه ديالها راه دونك رونطابل. ما خدمتش. بالنسبه لي تيك بصفه عامه ولي سيستم دانفورماسيون، يعني اصلا خاص الانسان ولا الشركه بعدا تكون منظمه اورغانيزي، وعندها اون فيزيون وقاده، ولي بروسيسيس ديالهم باينه. الا كانت الشركه فيها الفوضى في الخدمه ديالها ولا البروسيسيس ديالها مانيالمون فيها الفوضى، ما تنتظرش بزاف غران شوز من لي سيستم دانفورماسيون لي زي بي اكسيتيرا. ولكن الا هما سي فري كيعاونوا في التنظيم ديال الشغل وداكشي، ولكن اذا كان لي بروسيسيس كلير وباينين ملي كيجيو لي سيستم دانفورماسيون كيعطيو واحد الاضافه كبيره، كيعطيو واحد ليلون باش كيعاونوا انه كتكون المعلومات ديسپونيبل ومحينه، يعني ميزاجور كتسويت يدخل مزيان هاد محينه، تحيين جاءت من التحيين، وكنعرفوك انت مولين باللغه العربيه وبالقواعد ديالها. يعني محينه راه اجو فريش. دونك ملي كتجي واحد بحال دابا واحد كيبيع شي حاجه كوميرسيال سور لو تيران، ولا ان تكنيسيان ودخل التليفون ديالو بغا يدير اون كونسلطاسيون لشي حاجه، ولا ان ديفي، ولا اون كوموند، ولا بغا يدير واش الا كان ان سيستم دانفورماسيون افيكاس راه غادي يدخل ويخدم دغيا ورابيدمون. اما الا كان هذا راه خصو يمشي ولا عياط ويفاكسيو ليه ولا يمشي لمقرض العمل ويرجع. يعني كاين واحد الربح في الانرجي وفي لو طون في لي ريسورس اكسيتيرا. ولكن لو طون سي د لارجون، او بليس انه كيعاون ينظم لي بروسيسيس دافير ديال الشركه. يعني لي بوست اللي ملي كتجمعهم اللي يعطيو لي بوست مبينين، لي بروسيسيس كيكونوا كلير، لان ميمكنش دير الفوضى في ان سيستم دانفورماسيون ديالك. يعني كتجمع لي بروسيسيس اللي كيتشابهوا بحال كدير اون غيان انجينيوري ديال لي بروسيسيس دافير ديالك. مزيان كتشد
هذا الشيء غادي اسمح لي، هذا الشيء غادي يحيلنا على على النقطه اللي تابعها هذه دائما في لا رونتابيليتي. مزيان، انا مقتنع بلا رونتابيليتي، ولكن انا اون بتيت اونتربريز اللي عندها دي بيدجي اللي هما قلال. يعني واحد لونتربريز اللي عندها دي بيدجي يعني ميزانيات محدوده، واش ممكن يكون عندها واحد لاكسي لهاد لينتيك باش تستافد منهم وتوصل لهاد لا رونتابيليتي اللي حنا كندويو عليها avec des petits budgets. بيان سير دابا كاينه ان ديموكراتيزاسيون ديال ليتيك. يعني كاين دابا مع لوبن سورس الحمد لله. كاين وكاين حتى بلا لوبن سورس. يعني لوبن سورس فتحت الافاق بزاف، كاينين دي سوليسيون اللي يمكن يخدم الانسان ولا شي و ساتيسفيزون، ومن بعد يمشي منين يطور يتلونساي عاوتاني اما يطور في هذاك الاتجاه ولا ياخذ اون سوليسيون اخرى اللي هي تمشي في المسائل ديالو. غير بالنسبه يعني كاين واحد لو بياج اخر اللي يقدر الواحد اللي يعتقد كما يقول بانه لا سوليسيون ولا لي سيستيم دانفورماسيون راه هما اللي غيجيبوا ليه الشيء الافير، هما اللي غير لا هما دي زوتي، هما ان سيبور غادي يعاونوك مزيان في الشغل ديالك، ولكن ديجا خصك انت تكون كلير في الشغل ديالك، لي بروسيسيس باينين والخدمه ديالك باينه. سافو دير انه الفوليوم دافير ديالك والخدمه ديالك كاينه. اذا ما كاينش الاشكال ديال لو بيتي بيدجي ان غران بيدجي. دونك كما قلتي ديمقراطه الولوج الى عالم تقنيات التواصل و تقنيات الاعلام والتواصل. دونك ما كاينش مشكل. دونك ميم افيك ان بتي بيدجي نقدروا نديروا شي حاجه دي بتيت زابليكاسيون ونبداو شويه بشويه. انا كنقول بالنسبه سيرتو لهاد اللي كيبداو سميتو باب المسائل اللي غادي تخدم بها راه يقدر غير اكسل مفيد في هذيك المرحله. من بعد ملي يطوروا لو بروسيسيس وهذا تاكومباني تزيد، يعني كتفرض عليك الكونجونكتير ديالك، كتفرض عليك تطور المسائل وتزيد المسائل اخرى. يعني باش يكون غير الهاجس انه دير لي سيستيم دانفورماسيون ليتيك وتدخل هذا ونيغليجي المسائل الاخرى، هذا كيكون شويه ان بياج. ولكن تخدم من بعد ملي كيتفرض في شاك مرحله راه يكون غير الاقتناع كما قلت لك، والاراده عند هذاك لونتربرونور يقول ودي راه جو سوي كونفانكي باللي راه هاد لي سيستيم دانفورماسيون راه غادي يعاونوني في الخدمه ديالي وبهم غادي نربح. صح. اذا ملي كتكون هاد الاراده راه غتبدا بان بتي بيدجي ان غران بيدجي. ولكن الا ما عندكش الاراده، حيت كاين بزاف ديال لي زونتربريز بارفوا كتلقى شويه لو شيف دونتربريز ولا هذا كيكون شويه كبير في العمر ولا هذا يقول لك اودي حنا وايلي حنا شبعنا تجاره في الستينات وفي الخمسينات وهذا بلا حتى كالكيلاتريس ما عنديش. ولكن راه موند يعني عالم اخر هذا يعني واللي كيفرض عليك يعني الا ما تفرضش عليك كاع لا ديرو. اللي كيفرضوا عليك دابا هو السوق. كتلقى لي كونكورون ديالك واعرين فين واصلين. دونك انت باقي كتكتب في واحد الريجستر في واحد الورقه وكتلصقها وهذا يعني ما عمرك غادي تكون كومبيتيتيف. هو كيجي كوم ان ريبونس دي بروبليم كيطرحوا. سي فري ديما كيكون ان رياكسيون لواحد لا سيتياسيون، من ديك الساعه كتستغلها باش تزيد تحيد المشاكل الاخرين اللي عندك. صحيح. دونك ندوزو للسؤال الموالي سي مصطفى، واسمح لي باش تجيناك معنا. اقتنعت جو بارل اون طون كو مثلا شاف انتربريز، اقتنعت بلي سيستيم دانفو عندي ان بتي بيدجي ولا ان غران بيدجي غادي نبدا بهم. شنو هي لا ديمارش؟ داكور. ديك الساعه لا ديمارش باش لا ميزون بلاص ديال هاد السيستيم دانفو. داكور. دونك اولا ليتيد ديما كتكون مزيانه في كلشي لي دومين، ونوطامون في هذا المجال اللي كنهضروا عليه. يعني خصك تكون بعدا ديجا اورغانيزي كيما قلنا، تكون عارف المسائل ديالك المضبوطه اللي ديال البروسيسيس ديالهم. ديك الساعه كدير ليتيد ديال بحال ان كي شارج، يعني شنو باش تبدا، شنو هما اللي تبريوريزي، شنو هما لي طاش كريتيك ولا لي سيرفيس كريتيك عندك، شنو هما اللي كيسببوا لك ان اوبستاكل في لا ديمارش ديالك، في الخدمه ديالك باش تجيب الشيفر دافير اخر. شنو طرح دي كيستيون، واش
الا خدمت انفورماتيزيت هاد لو سيرفيس، شنو هما لي غوطومبي فيتير ان شاء الله اللي غيكونوا، شنو هما المشاكل اللي غنحيد، واش يبغوا يصاوبوا لو كو ندير هادي ولا ما نديرهاش. يعني واحد ليتيد، واحد كيتشارج، واحد بعدا الفيزابيليتي وكيتشارج كتحطو اللي هو كتبريوريزي المسائل اللي خصها دار، وكدير لي بريفيزيون ديال شنو غيكون الفيتير سيستم. دونك هاد ليتيد ضروريه، واخا تكون مينيماليست ولا، ولكن ضروريه. ديك الساعه كتمشي لي زيتاب ديال ليكزيكسيون ديالها، كتمشي تشوف البريستاتير، ولا الا كان عندك دي ريسورس اون انترن ولا دي بريستاتير لا برا ولا سميتو، كتخدم تبداو لا ميزون بلاس ديال السيستم، كتمشيو لهذاك الشيء اللي ايرجون عندك اللي خصك تبدا به، وكتحطو كتمشيو تحطو ايتاب بار ايتاب حتى كتوصل لي سيرفيس كاملين. وكتكون كتبدا بلي بروسيسيس اللي هما ليين، ان واحد كيدوز لواحد اكسيتيرا. من بعد كتشوف نتا من نيفو فين غادي تحبس، واش بغيتي تانفورماتيزي كلشي ولا تانفورماتيزي داكشي اللي عندك فيه مشكل اوتوماتيزيه باش تسرع الوتيره ديال العمل والفعاليه والشيفر دافير يكون مزيان، او لا تانفورماتيزي كلشي وتبدا. المهم كاين دي شوا على حسب لي كونترانت بيدجيتير، لي كونترانت ديال ايمان، كونترات ايمان وسي ايمان وكلشي. هنا غادي يحيلنا على السؤال الموالي باش غادي نختموا هذا لاكس هذا ديال لونتربريز ولي سيستيم دانفو، ندوزو حوايج اخرين اللي هما ان بو بلو ماكرو ايكونوميك. لي كونترانت اللي يقدر يلقاهم واحد لونتربرونور اللي باغي يدير ديمارش ديال السيستيم دانفو، او لا بلوتو نقولوا شنو هما لي زيرور اللي ما خاصش ان شيف دو انتربريز يطيح فيهم dans une démarche de mise en place d'un processus de digitalisation. شنو هما هاد لي زيرور اللي à éviter. كنعطيك واحد الاضاءه هكايا بغيتك تركز لي عليها الله يخليك، اللي هي ديال لو فاكتور ايمان. كنعرفوا هو il peut tout foirer ولا كلشي يطلع، يعني يريب لك كلشي ولا ينجح لك كلشي. دابور بعدا خصك تكون كلير في راسك، ولي شوز يكونوا كلير في راسك على شنو بغيتي وشنو غادي دير. خاص بعدا تكون انت اورغانيزي في الخدمه ديالك غير مانيالمون. الا كنتي فوضوي في الخدمه ديالك وما بداتش وداكشي ماشي اورغانيزي ولي بروسيسيس ما باينينش، راه ما تنتظرش شي عصا سحريه من السيستم دانفورماسيون قاد لك كلشي ويخدم في بلاصتك وداكشي. هذا فكره شائعه، هذا من جهه. دونك ان مينيموم بعدا انت تكون عندك سميتو باش عاد لان السيستم دانفورماسيون سيتي اون ريبريزونطاسيون ديال داكشي اللي كاين بين العوائق ولا العوامل الحاسمه هذا العنصر البشري، لان كاين كتكون واحد لافيزيستونس شونج ديما منك انت نيت بلا هذوك اللي معك الا كانوا الناس معك. انا واحد مولف واحد طريقه معينه د الخدمه ولو لوندوما ولا جيتي تقول له لا عاد باش خصك دير وهذا، دونك كيكون عندنا ريزيستونس. بعض المرات كتكون شديده، بعض المرات كتمشي حتى تلوح البروجي كامل كاع بيروماتيك. هذا خصك ديك الساعه لاكومبانيومون، هنا فين كيلعب دور كبير لا سونسيبيليزاسيون لاكومبانيومون، لان طبيعه الانسان كما طبيعته كيريزيستي شويه لو شونجمون. Non, mais résistant au changement. C'est vrai, l'homme est résistant au changement par nature. الانسان مقاوم للتغيير بطبيعته. موالف كيدير واحد التراجي ا بي، واخا يكون يعني تقول لي ودي راه ا سي راه هو اللي مزيان وقصير وغتربح، ولكن هو موالف ا بي سي دير ا بي. صحيح لانه ديك ما كيبغيش يتحمل عبء دي ديسيزيون دي شونجمون وهذا، وكلنا هكاك. ولكن غير فرق بين واحد وواحد هو ديك القدره ولا دابتابيليتي، يعني القدره على تصحيح الامر. كاين اللي فيجي كاع ما كيبغيش يتحرك، هذاك فعلا غيكون مشكل.
ولكن لا بليبار ولا اللي كورون اللي كاين كورون دابا هو انه كتسونسيبيليزي محاولات وتعاود تدخلو في لو بان سميتو تقدر كاع بارفوا تصوتي كاع الا كان شي واحد صافي هذا مفلس. كتنقزو تمشي هذا وكتجيب ليه الدوره كما كيقولوا. دونك هذا ان فاكتور اللي هو كريسيال لا ريزيستونس او شونجمون، لان الناس حتى في المخيله ديال الناس انفورماتيزي لي شونز، دونك يشوف الخدمه ديالي تجسس عليا، يشوفني شنو كندير، يشوف واش كنخدم ولا لا اكسيتيرا، واحد العدد الامور. دونك هذا سي عامل مهم. العامل الاخر هو انه يفو سافوار بورني وليميتي وسافوار ساريتي، يعني تكون عملي يعني براغماتيك. حاجه اللي مهمه اللي غادي تجيب ليه، لان لوي ديال النون دافير ماشي هي لوي ديال التكنيسيان ولا شي واحد اللي يعني خصك تشوف انت اللي مهم ليك واللي غيجيب لك شنو هو الربح اللي عندك من هذاك الشيء، شنو هو لو مونكا غاني الا ما درتيش.